السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الرابع ان شاء الله اللي غنتكلموا فيه على لي سويت ديال كوشي سويت دي كوشي. نتمنى تكونوا بخير ونتمنىكم تكونوا ولفتوا شويه د الحجر الصحي وانسجمتوا معاه. المهم نبداو بواحد ديفينيسيون ديال لي سويت دو كوشي. شنو هما؟ اون سويت اكس ان d'un espace métrique ED et dette de coucher, c'est limite de la distance entre xm et xn égale à 0 quand n tend vers l'infini. Et n tend vers l'infini, m tend vers l'infini. C'est-à-dire, la traduction de la relation, quel que soit epsilon, il existe le nombre n appartenant à n, appartient à n, tel que quel que soit n supérieur ou égal à n, quel que soit m supérieur ou égal à n, la distance entre xm et xn inférieure à epsilon. Ou encore, il y a une limite du diamètre de xn, de l'ensemble xn, xn il y a l'ensemble des éléments xn, n plus 1 jusqu'à l'infini, quand n tend vers l'infini, égal à 0. هنا نسينا واحد إيكالا زيرو، هنا إيكالا زيرو، وهاد إكس إن هي هاد. المهم عندنا واحد 3 ديال لي طيورين في هاد البارتية هادي، خفاف ظراف ما طوالش بزاف. الطيورة من الأولى هي أنه توت سويت دو أو كي كونفيرج إي دو كوشي، و توت سويت دو كوشي إي بورني. هاد الأولى راه باينة، يعني إلا كانت عندي واحد السويت qui converge, alors limite ديال les distances ديال xm و xn فاش xm tend vers l'infini راه tend vers x و xn tend vers x, donc la distance entre x et x égale à 0, donc راه ديال كوشي. يعني بالنسبه للبروف ديالها هي هادي، soit xn une suite de e qui converge vers x, alors on a limite ديال les distances entre xm et xn quand n tend vers l'infini و m tend vers l'infini. هادي غتمشي لل x وهادي غادي تمشي لل x, donc il y a la distance entre x et x égale à 0. alors d'après la définition راه هي ديال دو كوشي. بالنسبه ل b يعني toute suite de coucher est bornée, soit xn une suite de coucher غناخدو pour واحد epsilon égale à 1. يعني il existe واحد n quel que soit n كبر من n, quel que soit m كبر من n غتكون عندي la distance entre xm et xn inférieure ou égale à 1. إلا خديت m هي الماكس ديال واحد و لي ديستونس x e مع xn et appartenant à 0, 1, n moins 1, alors on a de la distance entre quel que soit n appartenant à n راه la distance entre xn et x grand n inférieure à m. علاش؟ لأن في هاد الحالة الأولى ديالي فاش تكون n صغيرة صغر من n moins 1، يعني هاد لي ديستونس كاملين راهم صغر من m حيت m هي الماكس. وفاش تكون كبر من هاد غران ان، يعني لا ديستونس اونتر اكس ان و اكس غران ان راه غتكون صغر من واحد، يعني غتكون صغر من ان. راه واضحه. الطيوغيم الثانيه حتى هي خفيفه وظريفه وزوينه. ليماج دين سويت دو كوشي بار ابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني اي دو كوشي، يعني تتقول لك راه ليماج ديال واحد السويت ديال كوشي بواحد لابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني، ماشي غير كونتيني. يعني راه كاينين دي كا فاش تكون كونتيني، ولكن ليماج ديال سويت دو كوشي ماشي هي سويت ديال كوشي. ليماج دون سويت دو كوشي بار اون ابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني اي دو كوشي. بالنسبه للبروف ديالها حتى هي راه ساهل، سوا اف اون ابليكاسيون من او دي ل اف بريم دي، يعني واحد دو اسباس ميتريك اون ابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني، اي اكس ان اون سويت دو كوشي دو او، سوا واحد الابسلون كبر من صفر. F application uniformément continue شنو تعطينا؟ alors il existe واحد R ولا مي ولا ما شنو تتسمى tel que quel que soit x y appartenant à E, la distance entre x y صغر من هاد مي. on a F une application uniformément continue, alors il existe قلنا θ كبر من صفر tel que quel que soit x y appartenant à E, la distance entre x y صغر من θ implique la distance prime ديال f de x مع f de y صغر من epsilon. هذا التعريف ديال ابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني، يعني هاد الدوني ديال ابليكاسيون يونيفورمومون كونتيني اللي تتعطيني هادي. شنو المعطى الثاني اللي عندي هو سويت دو كوشي.
D'autre part, xn de coucher, alors il existe n appartenant à n, quel que soit n كبر من n, quel que soit m كبر من n, la distance entre x et y خصها تكون صغر من epsilon. انا ناخذ غير هادي حيت راه quel que soit epsilon ناخذ هادي ديال التعريف ديال يونيفورمومون كونتيني. دونك مادام عندي هادي راه تتامبليكي لي هادي. دونك سيتادير كيل كو سوا ان كبر من ان كيل كو سوا ام كبر من ان لا ديستونس بريم دو اف دو اكس اف دو ايغريك صغر من ابسيلون، وهادي كامله تتعطيني بلي راه اف دو اكس ان راه تيسوي دو كوشي. عندي واحد الخطا هنا، يعني هنا غادي نديرو هادي اكس ام وهادي اكس ان، هادي اكس ايغريك بصفه عامه هنا تنخدمو على اكس ان صغر من ابسيلون. بالنسبه لواحد الطيورين الثالثه حتى هي سهله، سوا اكس ان ان سويت دو كوشي دان اسباس ميتريك او دي. Si xn possède une valeur d'adhérent L, alors xn converge vers L. يعني شنو حنا عارفين دابا حاليا؟ عارفين انه تو سويت كونفيرجونس اي دو كوشي، ولكن ماشي تو سويت دو كوشي راها كونفيرجونس. هاد التيوريم هادي زادت بسطات لي واحد شي شويه، قالت لك راه تو سويت دو كوشي الا كانت عندها واحد الفالور داديرونس راه هي كونفيرجونس. بروف ديالها ناخذ واحد ابسيلون كبر من صفر xn est de coucher, alors définition ديال كوشي كيف كنقولوا ديما هو il existe واحد n appartenant à n tel que quel que soit nm اكبر من n. la distance entre xn و xm صغر من epsilon على جوج. puisque L est une valeur d'adhérent de xn, définition ديال valeur d'adhérent هو تنقولوا انه quel que soit n appartenant à n, il existe واحد n tel que la distance entre xn et n راه صغر من ابسيلون. حنا غادي ناخدو هي هاد ان نخدمو على هاد ان، دونك راه il existe واحد ان زيرو كبر من هاد ان تيل كو لا ديستونس اونتر اكس ان زيرو ان راه صغر من ابسيلون على جوج. دونك شنو غادي نلقاو؟ انه كيل كو سوا ان كبر من ان لا ديستونس اونتر اكس ان ال غتكون صغر من لا ديستونس لا غولاسيون تريونغولير لا ديستونس اونتر اكس ان زيرو بلس لا ديستونس ديال اكس ان زيرو ال. هذه هي ابسيلون على جوج وهذه ابسيلون على جوج. هذه اكس ان و ان زيرو بحال خدينا هاد ان زيرو هي ام، حيت حتى ان زيرو راه كبر من ان على حسب الديفينيسيون باش ما تقولوش منين جات. يعني هاد ان زيرو هادي في الحاله ديالي هي ام، يعني غادي تكون صغر من ابسيلون على جوج، الاخرى صغر من ابسيلون على جوج، دونك صغر من ابسيلون دو اكس ان راه كونفيرج فيغ ان. يعني الا تلاحظوا معايا في هاد التيوريم هادي عندنا tout de suite de coucher d'un espace métrique قلنا possède une valeur d'adhérence la convergence. كنا درنا واحد التيوري في الفيديوهات اللي سبقوا دازو، قلنا دي كو توت كومباك، يعني الا كان عندي شي كومباك tout de suite admet une valeur d'adhérent. الا كان عندي شي كومباك يعني راه tout de suite admet une valeur d'adhérent. يعني من هادي راه ممكن نستنتجو واحد التيوريم اللي غادي ممكن نشوفوها. يعني الا كان عندي كومباك يعني راه توت سويت دو كوشي كي ادمي اون فالور داديرون غادي تكون توت سويت دو كوشي غتكون كونفيرجونس، يعني حيت توت سويت ادمي اون فالور داديرون راه غتكون كونفيرجونس. يعني غادي نخدمو جوج ديال لي تيوريم، هاد التيوريم مع التيوريم اللي داز. الا كان عندي كومباك يعني راه توت سويت دو كوشي مباشره غنقولو كونفيرجونس، حيت راه ديجا غتكون ادمي اون فالور داديرونس. السلام عليكم، الى اللقاء.